السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية للمغاربة وتحية للجالية المغربية وتحية للمغرب من طنجة للقويرة والصحراء مغربية أن يرث الله الأرض ومن فيها. وليدات فرنسا والتربية ديال إيران شجعوا الأرجنتين على دولة عربية باش تعرف البغض والحسد فين تيسوي لهم أنفسهم. إخوان، نشكركم على الدعم ديالكم والله يجزيكم بخير. زيدونا في الدعم ديالكم، ما تنساوش اللايكات والاشتراك. الله يجزيكم بخير المغاربة والعرب كاملين. هاد حفاظ فرنسا، شوفوا البغض قلب الحسد. شوفوا معنا حشرنا الله سبحانه وتعالى، مع من حشرنا الله في هاد الجوار. هاد وليدات فرنسا، هاد البغض اللي فيكم يا وليدات فرنسا، لا تنقولها لكم ونعاودها لكم. راه الدولة اللي شجعتوها غادي تغلب. زيدوا شجعوا الأرجنتين وشجعوا البرازيل، الله حتى هي تغلب، وشجعوا هذا الانجليز. الحاجة اللي شجعتوها يا وليدات فرنسا، يا التربية ديال ايران، غادي تغلب. انا تنقولها لكم ونعاودها لكم بعدا، راه قلتها لكم بعدا فسميتو. راه الحاجة اللي شجعتوها نتوما، الحاجة اللي تبعتوها يا السوسه تيتغلب. المغرب ما محتاجش لكم باش تشجعوه. انا تنشجع اي دولة عربية، الحمد لله الدم ديالي عربي، ونشجع اي دولة واخا نكون العدو ديالها، تكون ما بغاتنيش، ونشجع ياك المنتخب ديالكم الجزائر وكون طلع لتما، يقسم بالله حتى نشجعوا على اليهود على النصارى. باش تعرفوا يا وليدات فرنسا، يا التربية ديال ايران، العربي الحر، نتوما اللي تحسبوا راسكم رجال، نتوما راك عيش ميت. العربي الحر تيشجع خوه، وتنحمدوا الله ونشكروه اللي الدم ديالنا مسلم، ماشي بحالكم يا وليدات فرنسا يا التربية ديال ايران، ماشي بحالكم يا وليدات فرنسا يا التربية ديال ايران. ياكو شجعتو ايران البارح شدات 6-2 يا وليدات فرنسا. شجعتو الارجنتين، كاينه غلبه في الشوط الاول، صدقات تقلبات على السعودية، والتحيه للسعودية وتحية للمملكة السعودية، تحية لكم كاملين من المغرب. اخوان، هاد وليدات فرنسا وهاد التربية ديال ايران، راه السم اللي فيهم والحسد اللي فيهم ما كانش في دولة اخرى. هاد وليدات فرنسا التربية ديال ايران. ياك تونس استقبلات بن بطوش، ياك استقبلات الرئيس ديالها، استقبل هاد الزعيم ديال البوليزاريو الارهاب، ولكن الحمد لله شجعت انا تونس من قلب ديالي، لاني عربي، لاني مسلم، ونشجع اي دولة مسلمة الا ايران. ايران ماشي مسلمة، انا نقول لكم ونعاود لكم، ايران ماشي مسلمة. راه تفضل تكون مسيحي وما تكونش شيعي يا وليدات فرنسا. نتوما راه مخلطين بالمسيحيه، مخلطين بالشيعه، مخلطين بكل شيء. وانتم شفتوا الجزائريين الحاجة اللي تبعتوها نتوما بحال الوسواس، الله يستر ما تصدق لكمش. تبعتوا البوليزاريو ما عمرو، خليتوه في الخيام، خليتوه في الكرفي، خليتوه في الرملة. الملاير اللي تتصرفوا عليه، وكون صرفتوهم على الشعب ديالكم توليو لاباس، توليو لاباس. ولكن الحمد لله اللي تصرفوا الملاير على التفاهات وعلى ارهاب وعلى سميتو داكشي باش خلاكم الله اللور. وتحية للسعودية وتحية لجميع الدول العربية، جميع الدول العربية، تحية لكم كاملين من المغرب، من الراشديه، وتبارك الله عليكم، وتحية لكم كاملين. وما تنساوش الاشتراكات، الله يجزيكم بخير، وتحية لكم كاملين. وموعدنا ان شاء الله مع المنتخب المغربي غدا مع 11 صباحا.